نجوى النهاردة كان عندها حفلة بمناسبة العيد، يلا نشوفها. صباح الفل يا لولي، عاملة ايه؟ تعبانة صح؟ عندك برد؟ الدكتور قال عندك بلغم قد كده؟ نعمل ايه؟ نشفط لك زي الأطفال ولا نعمل معاكي ايه بالظبط؟ رايحة فين؟ ده يعني وايه كمان؟ النهارده توزيعات العيد. بعد ما كنا مستأذنين من الدرس الأبلة قالت لا لولي لازم تكون ايه، فاحنا رايحين. فتعالوا بقى نشوف الاجواء هتبقى ماشيه عامله ازاي واتفرجوا معانا. يلا بينا. نسينا نقول لكم كمان ان احنا جايبين هديه عيد الام للميس بقى، بما ان عيد الام هيبقى في العيد فقررنا ان احنا لازم نجيب لها هديه عيد الام، فجبنا لها كوبايات اللي بتحط فيها الرز بلبن. كوبايه ايه؟ اطباق اطباق اللي بتحط فيها الرز بلبن. كل سنه وانت طيبه يا ميس والله. كتر الف خيركم على مجهودكم وتعبكم. انا عارفه ان الشهر ده كان شهر صعب عليكم، يعني كفايه ان انتم بتصحوا من النوم، بتنزلوا العيال، بتصحوهم من النوم. طبعا ده واجب عليكم يا امهات، هو مش تفضل على عيالنا، ده شيء اساسي احنا لازم نعمله عشان خاطر عيالنا. بس صدقيني كل حاجه انت بتعمليها بيكون في ميزان حسناتك، لان تربيه عيالنا دي جايه من عند ربنا. كل ما ربنا يقف معانا علشان نطلع عيال نظيفه، عيال متعلمه، عيال جايه من بيئه حلوه زينا، بامانه انتوا بتبذلوا مجهود. انا فخوره بيكم وشكرا ليكم من كل قلبي. كل سنه وانتم طيبين وعيد سعيد عليكم كلكم، وانا بحبكم والله العظيم. شوف تصرف من كل واحده بيبقى ربنا يعلم داخل قلبي كل المعاني اللي انا اقدر اقول لك شايلاه لا اشيله لابنك. يعني اللي انت بتديهولي انا هوديهولك فكره والله امان. كل سنه وانتم طيبين وعيد سعيد عليكم، وان شاء الله مكملين مع بعض باذن الله بقى والحياه دي ربنا اشوفكم ان شاء الله بعد سنين واشوف عيالكم احسن الناس يا رب، وتشوفوهم يعني احسن من ان انتم ممكن تتوقعوه. حياتي لسه جايه جبنا احسن الله يعينكم ويقويكم على التربيه. بس يعني خليكم دايما حاطين ربنا قصاد عينيكم، ده اللي انا هقوله. قولي الحمد لله على كل خطوه انت بتعمليها. الوسيله دي وسيله الكرم والخير والحنيه فقط لا غير. دايما يا رب يفضل معاكم. انا عامله حاجه وهنا بدأت الميس توزع الجوائز اللي هي عاملاها للأطفال عشان العيد. حاجات بسيطة لكن فرحت العيال وكانت جميلة قوي. كانت عاملة علبة فيها أرواح ومصاصة وهتشوفوها دلوقتي، نوجة هتفتحها معانا في الآخر. وكانت كمان عاملة فشار والأطفال كلها كانوا حابين قوي وبيضحكوا وكلهم عاوزين، احنا عايزين، عارفة اللي هم كلهم واقفين. هتقولي لي ليه نوجة قاعدة مش معاهم؟ نوجة ما بتحبش الزحمة يا جماعة، يعني بتحب تفضل قاعدة كده لغاية ما الدنيا كلها تهدى وبعد كده تقوم، يعني عشان ما حدش يخبطها بقى وتتعور وكده. يعني انتوا عارفين لولي بتحب الهدوء شوية عن الزحمة. هنا بقى لولي سمر جت اديتها برضك الهدية بتاعتها وهي قاعدة، شفتوا جالها الهدية وهي قاعدة برضك. وهنا كانوا فرحانين بقى، وعايزة اقول لكم غنى وفرحة. العيال بجد بتفرح بالحاجات الجميلة ديت، يعني بجد الميس أسماء من أحسن المدرسين اللي بجد بتفهم العيال وبتفهم دماغهم. كل سنه وانتم طيبين يا حبايبي. حبيبي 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 كل سنه وانت طيبه. عيد سعيد عليكم يا حبيبتي. ايه يا اهو كل سنه وانت طيبه يا لولو حبيبي. كل سنه وانت طيب، كل سنه وانت طيب، كل سنه وانت طيبه حبيبه قلبي. كل سنه وانتم طيبين حبيبي حبيبي حبيبتي يا سلومه. كل سنه وانتم طيبين يا حبايبي. حبيبي حبيبي حمص حبيبي وانتوا كمان يا حبايبي. عيد سعيد عليكم. ايه
حبيبه قلبي ما تحرمش والله يا نوجا كل مره بتفاجئني كده. ما احنا قلنا بقى عيد الام هيبقى في العيد فمش هنشوف. كل سنه طيبه حبيبتي طيبه ما تحرمش منك. شكرا يا نوجا تعيشوا حبيبتي وتجيبي ربنا يبارك لك. حبيبه شكرا قلبي والله حبيبه قلبي حاجه بسيطه والله. لا جميله والله تسلمي. كان لازم احنا كمان نفرحها زي ما هي فرحت الاطفال وجابت لهم هدايا. كان لازم نجيب لها هديه عيد الام لان عيد الام هيجي وهي فعلا في اجازه فقلنا عشان ما نحملقش يعني. وهنا كمان ياسين جاب لها هديه عيد الام. كل سنه وانت طيبه يا ميس اسماء والله بجد احنا بنحبك جدا. وهنا بقى نوجا قررت ان هي تفتح الحاجات اللي الميس مديها لها وهنا لقيت فيها اروحه وطبعا ده كيس الفشار ومصاصايه كمان وشوكولاتايه كده. لا اروحه تاني في شوكولاته والله في ايوه شوكولاتايه. وفي الاخر طبعا بنشكر ميس اسماء وبنقول لك شكرا من القلب بجد بنحبك جدا. انتي بجد مدرسه ممتازه ربنا يبارك في عمرك. وطبعا ما ننساش نشكر القمر سموره الجميله مساعده ميس اسماء. بنحبك قوي يا سموره.